خير ما نبتدئ به هو قصيدة للإمام العباس عليه السلام. أعزائي المشاهدين المستمعين، سأنقل لكم قليلا مما حدث لجيش العدو عندما برز الإمام العباس عليه السلام إلى ساحة المعركة في يوم عاشوراء. فحطان الزلم ما تدري تركض وين، فحطان الزلم ما تدري تركض وين، اجا يوم القيامة صرخوا متأكدين، حار الجيش بمرة وفسروها هواي. واحد قال نشرد هسه بالله منين، وواحد راح يعتب على الشمر ويقول عطف واتفقنا منين اجا الصفين. الله عليك. ورد الجيش يركض من تنفخه يطيح، رد الجيش يركض من تنفخه يطيح. عمر قال لهم ايش بيكم؟ صيحوا ميتين 70,000. قال لهم كله يشرد ليش؟ قال لولا علي رد وانخلق مرتين. قال لولا علي وطاح على وجهه وقال، قالوا له علي استشهد جانا منين؟ رد الجيش يركض من تنفخه يطيح. عمر قال لهم ايش بيكم؟ صيحوا ميتين 70,000. قال لهم كله يشرد ليش؟ قال لولا علي رد وانخلق مرتين. قال لولا علي وطاح على وجهه وقال، قالوا له علي استشهد جانا منين؟ واحد قال بس بوشية بين خاف وقال حرمته حضري لي بوشيتين. واحد وصى مرته لو اجى العباس اريد تشفن فوقي من يجي تحطين. وحتى النهر خاف وغير الادوار، صار الماي جوا فوقه صار الطين. حتى النهر خاف وغير الادوار، صار الماي جوا وفوقه صار الطين. ماي الغيرة من قصته نزل طوفان، من الكوفة يجر بي للخيم شطين. وسلامتكم. الله.